أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي.
يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي
يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي
يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي
يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي
يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي
يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين